بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبناء الطلبة سنوات ثانية ثانوي، مرحبا بكم إلى قناتكم للرياضيات. اليوم جبت لكم طريقة جد سهلة عن كيفية إيجاد المستقيم المقارب المائل للمنحنى. بعدما شفنا في الفيديو السابق عن كيفية إيجاد أيضا مستقيم مقارب المائل للمنحنى بطريقة غير هذه اللي جبتها لكم اليوم، كانت الطريقة أن تكون مثلا اف لي اكس مكتوبة على شكل اx زائد b زائد جي لي اكس، حيث نهاية جي لي اكس لما اكس تؤول إلى زائد ما نهاية تساوي صفر، نستنتج مباشرة أن المستقيم ذو المعادلة y يساوي ax زائد b هو مستقيم مقارب. هنا راح نشوفوا طريقة إيجاد المستقيم المقارب. لاحظوا معايا، أنا حبيت ندير لكم هذا الدرس بتطبيق عددي مباشر. لاحظوا معايا، مديت لكم دالة عددية معرفة كالشكل التالي، وهي الدالة الناطقة، هي كثير حدود على كثير حدود. اف لي اكس تساوي اكس مربع زائد 2 اكس زائد 3 على اكس زائد 1. مد لكم مجموع التعريف لأن الغرض ليس كيفية إيجاد مجموع التعريف مباشرة. المقام ما لازمش يساوي الصفر، إذا اكس زائد 1 لا يساوي الصفر، منه اكس لا يساوي ناقص 1، بالتالي تكون مجموع التعريف هي ار ما عدا ناقص 1. الآن الطريقة هي كالتالي. أولا، قبل ما ندخل في الطريقة، نعلم أن أي مستقيم عنده معادلة من الشكل y يساوي ax زائد b. طبعا a ما لازمش يساوي الصفر. شوفوا معايا، هنا في هذه الحالة ما لازمش يساوي الصفر، ممكن y هنا ممكن يكون y يساوي b، هي معادلة مستقيم، ولكن في معادلة المستقيم المقارب المائل لازم a تاعي لا يساوي صفر. نتابع. إذا لإيجاد معادلة المستقيم المقارب المائل للمنحنى، طبعا CF، نتبع الخطوات التالية. ما هي الخطوات التي أتبعها؟ هي كالتالي. أولا، الخطوة الأولى راح نحسب ليميت. لاحظوا معايا، ليميت f لإكس لما إكس يؤول إلى، طبعا هنا راح نختار زائد ما نهاية، هي في الحق زائد أو ناقص ما نهاية. هنا راح يقول سؤال بين أن CF يقبل مستقيم مقارب مائل للمنحنى في جوار زائد ما نهاية. كي يقول لكم في جوار زائد ما نهاية، خلاص النهاية راهي محددة، لما x تؤول إلى زائد ما نهاية. أما إذا لم يطلب، قال لكم فقط في جوار ما لا نهاية، هنا راح نحسب في x لما يؤول إلى زائد ما نهاية، و x لما يؤول إلى ناقص ما نهاية. هنا راح أهتم بحالة واحدة فقط، باش الغرض هو كيفية إيجاد المستقيم المقارب المائل، وهذه الخطوات تتبع نفس الشيء عندما x يؤول إلى ناقص ما نهاية. لاحظوا معي، إذا أولا راح نحسبها، ندير المثال العددي تاعي. إذا نحسب ليميت f لإكس هي x مربع زائد 2x زائد 3 على x زائد 1. نكتب الدالة كما هي. بما أن راني في جوار زائد ما نهاية، أستعمل كثير حدود، أكبر حد، الحد ذو أعلى درجة على الحد ذو أعلى درجة. إذا هذا يساوي ليميت، لأنها دالة ناطقة شفناها في الدرس، تساوي x مربع على x. طبعا x يؤول إلى زائد ما نهاية، ثم نقسم x مربع على x، راح تمد لي ليميت x لما x يؤول إلى زائد ما نهاية. إذا ليميت x لما x تؤول إلى زائد ما نهاية راح تمد لي زائد ما نهاية. في هذه الحالة عندما نحسب ليميت f لإكس لما إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية ومدت لي زائد ما لا نهاية، إذا نقول هنا في هذه الحالة كي يكون عندنا ليميت f لإكس لما إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية تساوي زائد ما لا نهاية، حنا نقول هناك احتمال أن يكون للمنحنى مستقيم مقارب مائل. إذا نكتب هناك احتمال. لماذا هناك احتمال؟ لأن الخطوات اللي تجي راح تبين لأن ممكن يكون هناك مقارب مائل، مستقيم مقارب مائل، ممكن ما يكونش مستقيم مقارب مائل. إذا نكتب. إذا من خلال الخطوة الثانية راح تفهموا لماذا قلنا احتمال وجود مستقيم مقارب مائل للمنحنى CF. لاحظوا معايا،
في الخطوة الثانية راح نحسب ليميت اف لإكس على إكس لما إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية. إذا هناك ثلاث حالات. إذا لقيناها تساوي صفر، يعني النهاية اف لإكس على إكس لما إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية لقيناها صفر، فإن المنحنى لا يقبل مستقيم مقارب مائل. إذا لقيناها ما لا نهاية أيا يكون زائد أو ناقص ما لا نهاية، في هاتين الحالتين راح يكون عندي يعني لا يقبل المنحنى لا يقبل مستقيم مقارب مائل. إذا نكتب الحالة الثانية كي يكون ليميت اف لإكس على إكس لما إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية تساوي عدد حقيقي، كتبت لكم حيث ينتمي إلى نجمة لا يساوي صفر. لو كان يساوي صفر راح نولي الحالة هذه ولا يقبل مستقيم مقارب مائل. في هذه الحالة راح نقول أن المنحنى سي اف يقبل مستقيم مقارب مائل. إذا نكتب، إذا كتبت لكم المنحنى سي اف في هذه الحالة كي يكون ليميت اف لإكس على إكس لما إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية تساوي عدد حقيقي غير معدوم يقبل مستقيم مقارب مائل. أظن أنكم الآن فهمتوا لماذا قلنا احتمال وجود مستقيم مقارب مائل للمنحنى. الآن إذا كان عندكم لا ليميت هذه تخرج لكم صفر أو ما لا نهاية، المستقيم لا يقبل مستقيم مقارب مائل، نحبس عنده هنا ما نكملش. أما إذا كانت ليميت اف لإكس على إكس لما إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية تساوي عدد حقيقي، هنا نكمل الخطوة الثالثة اللي هي إيجاد العدد ب، لأن قلنا أي مستقيم مقارب مائل معادلته إكس زائد ب. ولكن قبل أن نقدم على الخطوة الثالثة إذا نستعمل المثال العددي، نحسب ليميت اف لإكس على إكس لما إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية ونشوفوا حساب لاحظوا معايا. إذا نحسب المعامل في المثال العددي، قلنا المعامل هو ليميت اف لإكس على إكس لما إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية. إذا نعوض اف لإكس هي إكس مربع زائد 2 إكس زائد 3 على إكس زائد 1 نقسموها على إكس. إذا واش راح يمد لي؟ إذا عندنا قسمة شغل عندي قسمة كسرين. إذا راح تساوي إكس مربع ليميت إكس مربع زائد 2 إكس زائد 3 على إكس زائد 1 في جداء إكس، هنا عندي إكس شغل عندي إكس على 1 راح نضربه في المقلوب تاعو يولي 1 على إكس. إذا نكتب، إذا تبعوا معايا خطوة بخطوة بعدما ضربت في المقلوب راح إذا تولي لي ليميت إكس مربع زائد 2 إكس زائد 3 في المقام هو إكس في إكس زائد 1، ثم ننشر إكس في إكس زائد 1 تاع المقام تولي لي ليميت إكس مربع زائد 2 إكس زائد 3 على إكس مربع زائد إكس لما إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية. هنا عندنا مرة أخرى كثير حدود على كثير حدود. طبعا هذه القاعدة تاع كثير حدود على كثير حدود وندي ليميت الحد ذو أعلى درجة على الحد ذو أعلى درجة تاع المقام لما فقط يكون إكس يؤول إلى ما لا نهاية. إذا حذاري كي يكون إكس ينتهي إلى عدد أو يؤول إلى عدد ما نستعملش القاعدة هذه. إذا تولي لي هذه النهاية هي نهاية إكس مربع على إكس مربع. إذا نكتب، طبعا كي نقسم إكس مربع على إكس مربع يخرج لي العدد 1. إذا تاعي ماذا يساوي؟ يساوي 1. بعدما انتهينا من إيجاد المعامل راح نمد لكم الخطوة الثالثة حساب المعامل ب. إذا الخطوة الأخيرة قلت لكم حساب العدد ب. كيف نحسب ب؟ ب راح يساوي ليميت اف لإكس ناقص إكس لما إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية. حنا تاعي لقيناه 1. إذا ب تاعي في المثال العددي راح يساوي لي ليميت اف لإكس تاعي نعوض الدالة تاعي اللي هي إكس مربع زائد 2 إكس زائد 3 على إكس زائد 1 ناقص، قلنا أن تاعي يساوي 1 إذا ناقص إكس لما إكس ما ننساوش يؤول إلى زائد ما لا نهاية. إذا واش راح ندير؟ راح نوحد المقامات. هنا المقام هنا 1، إذا نضرب في إكس زائد 1. إذا نكتب، إذا ب تاعي راح يساوي لي ليميت عوضت اف لإكس تاعها ثم وحدت المقامات. المقام المشترك هو إكس زائد 1، إذا ضربت إكس في إكس زائد 1. الآن راح ننشر إكس في إكس زائد 1. إذا نكتب إكس مربع زائد 2 إكس زائد 3. هنا ننشر ناقص إكس في إكس ناقص إكس مربع ناقص إكس في زائد 1 ناقص إكس على إكس زائد 1. وهذه النهاية تساوي، نكتب مرة أخرى، هنا نلاحظ أن
هنا إكس مربع مع ناقص إكس مربع يروح، ثم هنا عندي 2 إكس ناقص إكس يبقى لي إكس زائد 3 على إكس زائد 1. إذا نكتب، إذا نتابع. قلت تبقى لي إكس زائد 3 ليميت إكس زائد 3 على إكس زائد 1. هنا كثير حدود على كثير حدود، نطبق عليه القاعدة لأنني إكس تاعي تؤول إلى زائد ما نهاية. إكس على إكس يمد لي 1. إذا أخيرا ب تاعي كم يساوي؟ يساوي مرة أخرى 1. إذا ما هي معادلة المستقيم المقارب المائل للمنحنى سي اف؟ قلنا أ يساوي 1 و ب يساوي 1، راح يكون إيكغيك يساوي إكس زائد 1. إذا توصلنا النتيجة التالية: بما أن أ يساوي 1 و ب يساوي 1، منه معادلة المستقيم المقارب المائل للمنحنى سي اف هي إيكغيك يساوي إكس زائد 1. وبهذا أكون عند نهاية هذا الدرس تاع كيفية إيجاد معادلة المستقيم المقارب المائل للمنحنى سي اف. إذا أتمنى فقط أن تكون الطريقة واضحة، وفكرة أنني ندخل المثال العددي فكرة يعني أعجبتكم. في انتظار تعليقاتكم واشتراككم في القناة والضغط على الجرس ليصلكم ما هو كل جديد. ما تنسوناش باللايكات والاشتراكات في القناة، وما تنسوش أيضا أنني وضعت لكم جروب الفيسبوك لمن يريد أي تمرين أي سؤال يضعه على الجروب، وأنا إن شاء الله أجيبه في حين المتاح لي. فقط أطلب منكم الوقت والوقت، ما تطلبونيش بسرعة. أرجوكي أرجوكي، أتأثر كثيرا بأرجوكي، ولكن والله العظيم في بعض الأحيان لا أستطيع أن أرد بسرعة. إذا افهموني، نعاونكم وتعاونوني. إذا حبيتوا أي سؤال أي تمرين على الأقل يوم أو يومين. إذا بارك الله فيكم جميعا وبالتوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وصحة فطوركم.